وصحيت يا ناعش الخبر صوتك لعد الصخر في الزور. والله والثار يا ثائر المرب عباس الأزهر. شافت الناس متجمع عند ابن حذلم، صاحت يا ناس بالله دف رجوله دف رجوله وخلوه ينزل عن ذلوله. بناشده بناشده واسمع القوله يوم التقوا ذوله ويا ذوله. عباس راع الزود يوله، نظر إليها ابن حذلم رآها تضرب على الرأس ملهوفة. قال من هذه المرأة؟ قالوا يا ابن حذلم أما عرفتها؟ قال لا والله أراها ثكلى كأنها فاقدة. منو هاي؟ قالوا لا يا ابن حذلم هذه أم البنين أم العباية يا يقول عظم الله جريك بجعفر وعون. تقول له أنا ما سألتك على أولادي، هني أنا إلك اليوم أطلب من أم البنين إيش عندك أقسم عليها بالحسين. ما سألتك عن أولادي. قل لي بقرة العين أبو علي. أي عظم الله جريك بجعفر وعون. تقل الكل فدا الحسين يرحون. أو عبد الله غدا وياكم فرد كون. تقل الفخر ريحانة المختار. قل لي بالحسين ها لما وصلت النوبة للعباس يقول خفت عليها أن تموت أم البنين أذا أخبرها بولدها العباس، لكن من هذا الأمر محال لازم أخبرها. يقول انت العباس ايش تقولين؟ ايش تقولين؟ هو البنا راح تضرب على راس الصيح وولدها وعباسها. انت العباس ايش تقولين؟ انت وتقول كل بقرة العين. بجودك على راسه وصاح يا حسين والله صاحت يا ذل الصار. قال لها أم البنين اذهبي إلى الدار، زينب والعائلة داخل الدار وأنت تعلمين بما جرى عليهم. يقول راحت أم البنين زينب كانت ممانعة أي شخص يدخل عليها إلا المرأة الثكلة الفاقدة الحزينة. يقول طرقت الباب، جاءت فضة جاوبته من خلف الباب من الطارق؟ قالت لها افتح الباب أنا أم الحسين. ويلي أنا أم الحسين. ما فتحت الباب. رجعت الزينب قالت لها مولاتي مرة واقفة على الباب. سألتها من الطارق؟ تقول لي أنا أم الحسين. فكني الباب فكني الباب قومني يا الفواطم فكني الباب. زينب الآن كنت تمانعين. فكني الباب قومن يا الفواطم فكني الباب وتلقن شريكتنا بالمصاب. من هاي زينب؟ هاي ام البنين ونزل الانجاب والله راحوا الاشبول 4 حساب. فتحت الباب فضة دخلت ام البنين بأبي وأم. شلون طب أم البنين؟ زينب شافتها وقفت صاحت وأخاها عباسها. زينب يقول أم البنين عرفت هاي زينب عزت صاحت وولدها وحسينا. ضمت إلى صدرها قالت لها مولاتي زينب انت هواي تعبانة بس عندي سؤال يدور بذهني. شنو سؤالك؟ تقول لي الأردن جديج أردن جديج على راعي المحنة سوى الخواتم النخن.
اي زينب لما سمعت هيجي اطرقت رأسها ودمعت عينها، قامت تبكي اجهشت بالبكاء. ام البنين لبالها ما راضية عليهم، مقصرين اولادها. اي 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 تقل نرد نجديج على راعي المحلة، سوى الخواتم النخن. كان مراضين عنا روح الكربلة وعاتبنا، وحرمة حليبي الرضع من. لا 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 يمي تقل ليش تقولين ثلاث انعام من اخوة الطيبين، او بذلوا كل جهد ومدون الحسين، او وقفوا سور ما دون المخيم. ام البنين وقفت وقفها وفرحت بموقف اولادها وبسالتهم وشجاعتهم. صاحت الاولاد الاولاد الناس يمه تريد الاولاد، الاولاد الاولاد والولد وقت الضيج الراد. الله يساعد قلبك الفاقد ولد، الله يساعد الام الفاقده. يما الاولاد الاولاد الناس يا ابن تريد الاولاد، يما والولد وقت الضيج يراد، ولجل عينك بعدوم يا ابو السجاد. يا ابن بسكون سالم للوطن راد، ارضعتهم بدر الوفاء، ارضعتهم بدر الوفاء، ارضعتهم ولجل عينك على الزهرة بعتهم. هنيئا لك يا ام البنين. قعدت يم زينب وسولفتها ما جرى على اولادها وشلون قضى نحبهم. شو تقول ام البنين؟ تقول راحوا رباي راحوا رباي بليلة وضحى، راحوا رباي يما ما حدا وياي ما حدا وياي، ظليت انوحا ما حدا وياي. بالرايح وبالجاي انشد قمت بالرايح وجاي، صار نهواي يما صار نهواي، احسب ليالي وصار نهواي. تعمن يا عيناي تعمن يا عيناي، حق جن ترى تعمن يا عيناي. هذا كل عمل بأم بأولادها. كل احنا ننسى الآلام لكن الأم ما تنسى، ظلت حلوة إن ما تنحمل هاي ما تنحمل هاي، فرقت ولد ما تنحمل هاي. بويا ومتيه الراي يجري الدمع ومتيه الراي، ايش يحملها بالواي يحنى الظهر، ايش يحملها بالواي يا ابويا. اوف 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 تقلهم يما ربيتكم لما ندنا الخير، ربيتكم لما ندنا الخير، وفروا من ايد فرت الطير. سيد جاسم جاوب ويقول ربيتهم بدموع العيون، او حسبت حسابهم لما يكبرون، وانا تمنيتهم تشوى يصيرون يصيرون يصيرون. ام البنين تقول جرحتني دنياي جرحتني دنياي،
بصعب جرح جرحتني دنياي. أوف أم البنين لما جن الليل وراحت الزينب، لأن زينب ما يهدى لها بال بيبي وأمي تبكي ليل نهار، وراحت يم زينب وسألتها عن اخوتها. ويلي شو تقول لأم البنين؟ هسه اللي فاقد أخيه اللي فاقد أخوها ترى الأخت مرفوعة رأس بأخوتها، والشمر ما جاسر على زينب إلا بعد فقد إخوانها. يا الله تعدى على زينب وشتم زينب. لو كان أبو فاضل ما حد يوصل الزينب سلام الله عليها. اي شو تقول هنا؟ لما سألتها على اخوتها وموقفهم زينب انجرح قلبها، قالت لها ام البنين هواي اذيتيني بهذا السؤال. قالت لها وقفت بين مصرع القتلى بين جثث اخواني. وش تقول؟ شو تقولين زينب؟ تقول يا فرقة الخوان يا فرقة الخوان صعبة ما ظل ولع عند وندبه، ما ظل ولع عند وندبه، والناس خويا حسين غربة. حاكي بالحسين ما يحاكيني، والناس خويا حسين غربة، يا موت عندي وياك عتبة، أنا البقيت بدون أخوتي، يا روح مات حسين موتي موتي. راحت اللمة وذيك الأيام، راحت اللمة وذيك الايام، جمعتها لو صارت احلام بويا حسين وقمرنا وعلي وجسام، حتى الطفل هم لاحته سهام سهام، والله حتى الطفل هم لاحته سهام. يا ما قد ودعين اعزاز، قد ودعين اعزاز يا ما. وش تقول بعد؟ وكل ميت هلا يحضرون، يما اللي يموت حضره هلا، حسين ما حد حضره. تقول يا ما قد ودعين اعزاز، قد ودعين اعزاز يا ما، وكل ميت لي يحضرون يما، بس حسين وحده يصيح يما يما يا يما يما، بس حسين وحده يصيح يما، غريب وشحت احباب علي. البارحة عند الاخوان وحق هذا عزاء الحسين يعني، اجاني قال لي ملا من العام انا وصيتك نعي عن الوالده، ترى الامام الباقر يقول دار بلا ام كصحراء قاحله، ثق بالزهراء الام ما تتعوض. يعني انا من 2009 توفت والدتي، شيء بالشيء يذكر، وشيلتها اللي ماتت بيها ذيك موجوده بالسياره وياي وين ما امشي. الام ما تتعوض. وشايب يوم من الايام قريت بالمنصور بال2010 2011 استشهاد الزهراء، لما كملت المجلس اجاني رجال عمره 75 سنه يتوجه، قال ملا اليوم يعني ذكرتني رجعتني الصباي طفولتي. شايب. قلت له ايش قد عمرك؟ قال انا سيد عمره 75 سنه، امي ماتت وعمري 15 سنه، واليومك هذا كل ليلة جمعة أطلع شيلة أمي وثوبها أبخرهن وأقرأ الزيارة وأرجعهن.
فأم وياي عايشة بكياني نمر على الزهراء. اكو موقف صعب اللي جرح قلب علي بن أبي طالب، وهو لما كفن الزهراء وقال للحسن والحسين أولادي هلما وتزودا من أمكما فاطمة، لأن بعد الميت من الكفن إلى القبر، فهلما وتزودا من أمكما فاطمة. يقول فروا فزعين نحو أمهما فاطمة. أمير المؤمنين يقول والعيش الذي عاشه رسول الله لما سقطوا على صدر أمهما والله لقد كسر خاطري حسين. وهو يقول أما كلميني أقسم عليك بجد رسول الله كلميني، لقد حنيتي ظهري وقطعتي قلبي يا حبيبتا كلميني. يقول أمير المؤمنين والعيش الذي عاشه رسول الله سمعت فاطمة حنيت وأنت وأخرجت يديها من الكفن، فتحت باعيها وضمت الحسنان إلى صدرها، وجاء هاتف من السماء يصيح يا علي نح الحسنين عن أمهما فاطمة، لقد أبكيا ملائكة السماء وكادت السماء تنطبق على الأرض. لما قال لهم احملوا نعش فاطمة، المصيبة هنا اجت زينب عمرها 5 سنوات، اللي يفقد امه يفقد الحنان والأمان والرقة. اجت زينب هوت بنفسها على نعش، اريدك تتصور مو بس تسمع مني، هوت بنفسها على نعش امها، تأشر لابوها تقول له يا شيال النعاش لا تشيله، ترى فراق الوالدة ما بي حيله، يا شيال النعاش خل امه ودعنا، ابويا عزيز الوالدة وما ينشبع منه، نعش امه يا ابويا خل يظل بالدار وباكر شيعة وقت الصبح لو صار. ليش ابويا زينب تقول له مو انا وخوت مو بعدنا صغار يا ابويا، مو بعدنا صغار، شايل وين نعشك يا الحنين بعدنا صغار، ليش تيتمين يا يمه، تقول الجمن شيلتك ودومك السود وشم الكل مكان البيت قاعدين، يما ربيتي وتعبت وكبريتي وكسرت خاطري لما مشيت يا يما،